نفسك في أكل صحي والطعم والتتبيلة يفضل زي ما هو. طيب عمرك جربتي تعملي الأكل في المصفى وتحسي إن الطعم راح والخضار طلع باهت ومليان مية؟ تعالي أقولك الفرق. التسوية في المصفى يعني البخار بيطلع مش متوزع، جزء من الفيتامينات بيضيع والطعم بيخف واللون بيتغير. لكن محلة البخار من إيفال بخارك متوزع صح من كل اتجاه، الأكل بيستوي بسرعة ومن غير ما يفقد طعمه. الخضار لونه ثابت وفوايده كاملة، ده غير إنها هتوفر لك في الوقت والغاز. يعني هتاخدي أكل صحي، طعم أحلى وشكل يفتح النفس. حلة البخار من إيفال حلك الذكي المطبخ صحي، مصنوعة من ألمنيوم عالي الجودة، توزيع حرارة مثالي، بتحافظ على الفيتامينات والطعم والسوائل. ده غير إن الإيد والغطا مصنوعين من مادة عازلة للحرارة. يعني هتستخدميها وانتي مرتاحة جدا ومطمنة جدا على صحة أسرتك. هتاخدي تسوية أسرع وأكل أخف وصحة أكتر ليكي ولكل عيلتك. هنعمل فيها الخضار والفراخ والسمك وحتى المعجنات، كله على البخار من غير نقطة دهون واحدة. متوفرة دلوقتي بمقاسين مختلفين، 32 ومقاس 36. الحق العروض قبل ما تخلص، ورمضان قرب، وكل سنة وانتوا طيبين. وطبعا في رمضان بنحب العزومات وبنحب نجدد ونغير. خلوا بالكم والحقوها. هسيب لكم كل اللينكات والويب سايت بتاعهم في الكومنتس إن شاء الله. بصوا المصفى ما شاء الله حجمها كبير، خدت معايا كميات أكل كبيرة، تقدري تعملي فيها أكل لأكتر من 5 أفراد بسهولة جدا وأكتر من 5 كمان. أنا استخدمت مقاس 36. بصوا المعجنات فيها البريوش طالع ما شاء الله ولا غلطة، طري هش ناعم، ريحة وقوام غير طبيعي. بصوا الطراوة. يلا نستخدم الحلة ووريكم سوا مع بعض عملت فيها ايه. عملنا فيها الخضار ده قبل ما يستوي، شكلناه وقلبناه وملحناه وبهرناه وحطيناه في الحلة على طول وقفلنا عليها بالظبط 35-40 دقيقة. هتفتحي هيبقى معاكي بالمنظر ده. كل نوع خضار منهم طالع بقوام مثالي، طعم خطير، وسوى مظبوط على الشعرة من غير ما يتهري منك خالص. عملنا فيها كمان الرز البسمتي بالخضار والفراخ، وحطينا الفراخ نية والخضار ني والرز كمان طبعا، وقلبناهم كلهم وبهرناهم. وهننزل بيهم، بصوا الفراخ اهي نية، وهننزل بيهم في حلة البخار من إيفال بالظبط 30 دقيقة واستوى. فتحت عليه خرج معايا بالمنظر ده، حاجة تفتح النفس. بصوا الحباية مفلفلة، رائع مش معجن خالص، وسوى كامل على البخار من أوله لآخره. والفراخ أهي استوت بوريها لكم. هنعمل كمان صدور الفراخ فيها، تبلناها طبعا وسبناها نص ساعة بالبصل والبهارات والليمون والخل، ونزلنا في الحلة في حلة البخار من إيفال وقفلنا عليها بالظبط 20 دقيقة. استوت معايا، وفتحنا عليها بعد أول 10 دقايق قلبناها بس على الوش التاني. تحافظ على قوامها بطريقة خرافية، الفراخ بالذات فيها غير طبيعية. تحافظ على قوامها، تحافظ على سوائلها، بتحافظ على تتبيلتها، طالعة غير أي فراخ تانية ممكن تجربوها. ده غير طبعا إنها صحية، وهوريها لكم دلوقتي من جوه وسواها قد إيه طرية وناعمة وفي نفس الوقت محافظة على قوامها. هنعمل كمان في حلة إيفال للبخار رز مصري، وده كانت نتيجته مبهرة. حطينا الرز ومعاه المية والملح وظبطناه ودخلناه في الطواجن بالظبط ربع ساعة. هتفتحي عليه خرج معانا بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده، مفلفل، كل حباية لوحدها، مش ملزق ولا معجن خالص، حاجة من الآخر بجد. كل اللي داقه قال عليه رز بسمتي مش رز مصري. بصوا قد انا كان نفسي كمان يبقى اوضح من كده واوريكم قد ايه هو
مش متماسك أو مش ملزق. كل ده عملناه وأكتر في حلة إيفال للبخار. بصوا الألوان، بصوا الحاجة قد إيه تحس إنها برونقها وبطعمها ومحافظة على سوائلها. كله كوم بقى، والمعجنات كوم تاني. حلة البخار من إيفال طلعت المعجنات غير طبيعية. عملت البريوش وخد التخمير ودخل معايا في الحلة، غطيت عليه وقعد معايا بالظبط 45 دقيقة، خرج معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بجد حاجة مبهرة. المعجنات على البخار غير أي معجنات ممكن تجربوها، طرية طراوة خرافية. حلة البخار من إيفال هي اختيارك الصح.